تعال نعرف بصمتك علشان نضبط دخولك وخروجك. رجاء نسلم التقرير في موعده. تدري مخصوم عليك يوم كامل، والتزم بالزي الرسمي لو سمحت. ممنوع الأحاديث الجانبية. سلم المهام اللي عليك، بعدين ممكن تستأذن. عفوا، طلب الإجازة مرفوض لأنك أصلا مقصر ولا طالب زيادة راتب بعد. لحظة، ليش تتحمل كل هذا عشان راتب آخر الشهر؟ روح اشتغل فريلانسر وريح راسك. برضو ما ارتاح راسك؟ طيب أنا بقول لك إيش تسوي. محبك المقداد السلمي، وأشكرك على مشاركتك بالجواب على سؤالي المهم في آخر هذا الفيديو. كل شيء في ديننا وحياتنا له وقته. الصلاة لها أوقات دخول وخروج، الصوم أوقات وأشهر وساعات ومواسم، الحج مواقيت. طيب ليش؟ لأن طبيعة الإنسان إذا ما التزم بوقت محدد يصبح كل وقته مباح ومتداخل، لا يستطيع السيطرة عليه، والوقت هو عبارة عن حياتك أنت. أكيد شفت وسمعت كثير من النصائح اللي تقول لك اتبع شغفك وعيش حياتك، وقت ما تبغى تشتغل اشتغل، وإذا تكاسلت نام، ما حد يقول لك ليش نايم. اتجه للعمل الحر أو ما يسمى بالفريلانسر. حرية الوقت، تستطيع أن تنجز عملك في أي وقت بناء على مزاجك وتفرغك، وهذه ربما تكون سلبية للأشخاص الكسولين والمسوفين. أو حرية المكان والحركة، أكيد ممكن من بيتك أو خلال رحلتك أو سفرك أو وين ما كنت تستطيع أن تنجز عملك، وهذه ربما تكون فرصة وإيجابية كبيرة للسيدات وربات البيوت أو الذين يصعب عليهم الالتزام بدوام ثابت. أيضا هناك جملة جميلة جدا وقعها على الأذن طرب في حد ذاته، يقول لك أنت من يحدد قيمة راتبك الذي تستحقه، ويجب أن تتقاضاه مقابل ساعات عملك. لكن هل فكرت قبل أن تتخذ هذا القرار وتتسرع بنظرة أكثر شمولية؟ نعم، هناك في قطاعات الأعمال المختلفة أفراد وموظفين تركوا وظائفهم واتجهوا إلى العمل الحر، ثم عادوا من جديد لأنهم واجهوا عقبات لم يكونوا يعرفوا عنها أو لم يستطيعوا التغلب عليها. العزلة مثلا، ربما يسبب عملك منفردا الكثير من العزلة لعدم اختلاطك الطبيعي بالناس والتعرف عليهم من خلال العمل ضمن سوق العمل التقليدي، وهذا ربما يؤثر سلبا على المدى البعيد على علاقاتك أو تواصلك مع الناس، بل ويضعف ذكائك الاجتماعي. أيضا لا توجد امتيازات في العمل الحر، لا تأمينات، لا ضمانات، لا إجازات مدفوعة الأجر، لا مزايا ولا ترقيات ولا شهادات خبرة. أيضا في العمل الحر هناك تقلبات كبيرة في الدخل، خاصة في المراحل الأولى من عملك، لا تستطيع التنبؤ بها، وبناء عليها لا تستطيع أن تضبط الميزانية الخاصة بك، وربما تضطر للاقتراض في أشهر ركود العمل إن لم تكن مستعدا لذلك. أنت المسؤول الأول والأخير على النجاح والفشل، لذلك بعد أن تستعد ماليا لرأس المال الأولي الذي من خلاله ستقوم بتجهيز الأدوات اللازمة من برامج كمبيوتر ومعدات ولوازم مكتبية ونفقات تسويق والتشغيل، عليك أن تكون دائما مستعدا ومتحمسا ومنضبطا للبقاء على وتيرة تضمن معها استمراريتك. فليس هناك لا مدير ولا زملاء يساعدونك للبقاء على المسار الصحيح. كما أنه أيضا لا يوجد ما يسمى بالأمان الوظيفي، فالأمان هنا بعد الله هو اجتهادك والتزامك بوقتك إلى أن تقوم بتطوير قاعدة عملاء مستمرين يحافظ العمل معهم على الحد الأدنى لبقاء عملك. أيضا لا تغفل المسؤوليات الإدارية في هذا العمل، يجب ضبط المحاسبة والتسويق وقواعد البيانات والعقود وربما التراخيص إن تطلب ذلك في كثير من الدول، وستحتاج قطعا إلى ما يضمن حقوقك باستشارة مكاتب المحاماة والماليين وغير ذلك. طبعا هذه بعض النقاط المختصرة والسريعة، فهل أنت مستعد لهذا؟ في المقابل هناك خبرات ومعادلات وعلاقات لن تحصل عليها إلا بالعمل ضمن الشركات والمؤسسات، ضمن المنظومات الإدارية والمترابطة. تأذيت من زملائك، من مديرك الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. لذلك العمل الجماعي والانضباط ضمن مجموعة، كل فرد له مهامه ومسؤولياته، هو الذي يحقق النتائج الكبيرة. علما أنك لن تستطيع أن تكون فريلانسر ناجح إلا بعد أن تمتلك الخبرة والمهارة الكافية، وتكون قد نجحت فعليا في عملك كموظف ضمن فريق عمل، سلمت مهامك، حققت إنجازاتك، وكونت خبرة متراكمة. طيب ما رأيك بمحاولة الجمع بين الوظيفة والعمل الحر الفريلانسر؟ الوظيفة للتعلم والانضباط والتدريب وكسب الخبرة وتحصيل الحد الأدنى من متطلبات المعيشة والالتزامات اللي عليك. أما العمل الحر لزيادة الدخل وتأمين مصدر آخر تقدر إذا يوم من الأيام تفرغت تعتمد عليه كمصدر أساسي وتكون قد قطعت شوط جيد فيه. العمل الحر الفردي ينقطع من قطاع توقفك عن القيام به، فلا بد من أن يكون توجهك منذ بداية حياتك أن يستمر عملك ويكبر في يوم من الأيام، وهذا لا يتم قطعا إلا عبر النظام المؤسسي، وبالطبع إذا أردت أن تتعلمه وتمارسه فلا بد أن تنخرط فيه. لو تلاحظ كثير من الشباب يصابون بشيء من التردد حول جدوى وظيفتهم، خصوصا إذا كانوا في منتصف رحلة مسارهم المهني، ويبدأ الشاب يسأل نفسه: هل
أنا في المكان المناسب؟ هل هذا أفضل شيء لي؟ وأسئلة أخرى من نفس النوع. وطبعا يصاحب هذه الأسئلة شعور إن كان هناك أشياء مهمة في الحياة قد فاتتنا. طبعا هذه الأسئلة طبيعية ومعظمنا يمر بها، لكن يجب ألا نترك مثل هذه الأسئلة تدور في الذهن بدون أي إجابة، لأن هذا يفاقم المشكلة أكثر ويسبب حالة من تشتت الذهن. لا بد أن تحدد أولا، هل المشكلة في المسار الوظيفي بالكامل، أم المشكلة في هذه الشركة أو في هذه المجموعة التي أعمل معها على وجه التحديد، أم أن المشكلة في العائد المادي مثلا، وما هي الفرص الأخرى المتاحة؟ لأن الالتزامات اللي علي وعلى عاتقي تجعلني لا أخطو خطوة إلا وقد درستها جيدا، فمعرفة مكمن الخلل على وجه التحديد هي أول خطوة في طريقك إلى الحل. وهذه أزمة منتصف المسار المهني. يأتي بعد ذلك دور الخطوات التي ستتخذها لتعديل وضعك إلى الأفضل. طبعا كلنا نعرف أنه كلما مر بنا العمر المرونة والحرية في اتخاذ القرارات تقل تدريجيا. يعني الأعزب مثلا يكون أكثر حرية من المتزوج، والذي لديه أولاد أكثر غير الذي لديه أولاد أقل، وهكذا. التغيير الجذري في الوظيفة أو مكان المعيشة يصبح أكثر صعوبة بمرور الوقت. ولذلك حل أزمة منتصف المسار المهني هذا يعتمد على قدرتك الفردية على تغيير أوضاعك. وبالنسبة للأشخاص الذين لا يمتلكون القدرة على تغيير أوضاعهم بشكل كبير، هؤلاء يستطيعون إجراء بعض التعديلات الصغيرة في عملهم، مثل تغيير القسم الذي تعمل به، أو أنك تطلب من إدارة الشركة ترتيب برامج عمل مختلفة تستطيع من خلالها تطوير مهاراتك وتحقق ولو بتدرج أهدافك أنت أيضا. مثل هذه الخطوات البسيطة قد تساهم في ذوبان شعورك بعدم الرضا، وبالتالي تستطيع تجاوز هذه الأزمة بأقل الأضرار الممكنة. صفتين حاول أنك تكتسبهم وتجعلهم جزء من شخصيتك، لأن لهم فائدة كبيرة جدا في حياتك، سواء من ناحية ترقيتك في مسارك المهني أو من ناحية تحقيقك أنت لثروتك وبناء عملك الخاص وتحقيق أهدافك الشخصية. أول صفة هي التعلم الدائم. كلما عرفت أكثر عن مجالك كلما زادت فرصة ترقيك فيه وتميزك وقيمتك، وهذا يجعل في حياتك نوع من الحماس والإثارة، فكلما وصلت لمستوى تتمنى أنك تتخطى للمستوى الأعلى. الصفة الثانية هي الابتكار والإيجابية، وهي في الحقيقة صفة مرتبطة بالصفة الأولى، بمعنى أنك كلما تعمقت أكثر في مجالك تزيد قدرتك على حل المشاكل وابتكار الأفكار، لكن يجب ألا تجعل هذه الأفكار حبيسة عقلك، فقط أخرجها واطرحها على مجتمعك، مدرائك وزملائك في العمل، واجعل تنفيذها هدفا لك. عن طريق هاتين الصفتين، التعلم الدائم والإيجابية، تستطيع أن تعيش حياة مهنية لها غاية وهدف بدون ملل. ما قلته لك الآن من واقع تجربة عشتها وعايشتها بتجربتي الشخصية، وأيضا بتجارب كثير من الشباب من الطرفين، سواء ممن انخرطوا في العمل في الوظائف أو ممن فضلوا العمل الحر بشكل فردي. طيب إذن أيهما أفضل؟ أنت تقرر هذا بنفسك، بانضباطك وسلوكك واهتمامك ورغبتك في التعلم وشغفك وتحملك المسؤولية. في النهاية إذا اتخذت قرار العمل الحر، فما هي أسرار هذا العمل والنجاح فيه؟ كيف تجعل من مهاراتك التي تتعلمها وسيلة لتحقيق ثروتك؟ ما هي طرق التسويق الشخصي؟ وما الخطوات التي يجب أن تتخذها لتضاعف قيمة ساعات عملك؟ طيب إذا اتخذت قرار الوظيفة، فما الوظيفة المناسبة لك؟ وكيف ومتى وأين تتقدم للحصول على وظيفة جيدة؟ كيف تستطيع أن تكتسب خبرات أعلى من منصبك الوظيفي؟ كيف تجعل من وظيفتك طريقا نحو الثراء؟ هل يمكن الجمع بين عملك كموظف وتنمية أموالك كمستثمر؟ كل هذا وأكثر ستتعلمه في أكاديمية سنام لتحقيق الثراء. إذا ماذا تفضل الآن؟ أن تختار العمل الحر أو الوظيفة؟ أرجوك شاركني الإجابة في التعليقات. اشترك الآن وفعل زر التنبيهات وشارك هذا الفيديو مع من تحب له الخير. ألقاكم على خير.